Voilà, on va commencer de faire la farine. Alors, qu'est-ce que j'ai besoin pour mes ces croissants? Alors, j'ai besoin de... Ça dépend, hein, s'ils sont grosses ou petites. Moi, je vais essayer de faire pour 6. J'ai besoin d'une farine. Alors, que ça soit 55T ou 45T, si les deux ils sont bien. J'ai besoin, bien sûr, de la levure de boulanger. Il y a celle-là, où il y a la poudre, comme ça. Celle-là, vous pouvez la mettre un peu avec un peu de sucre dans l'eau, sinon vous la mettez direct. Ça pose pas de problème parce que la pâte, elle se repose. J'ai besoin d'une cuillère de sucre. J'ai besoin bien sûr du sel. Un peu d'huile, n'importe quelle huile, tournesol, l'huile d'arachide. L'huile que vous faites cuire dans votre cuisine, hein, j'ai pas besoin, vous n'avez pas besoin d'aller chercher autre chose. Une marque particulière. Le beurre il soit ramolli un peu, celui-là. Et ça, j'en ai besoin pour après. De l'eau tiède, bien sûr. Il n'y a pas le lait, il n'y a rien du tout. Il n'y a que ça. Alors, نبدا معكم بسم الله توكلنا على الله. alors غادي نديرو اول حاجه تشوفوا شي حاجه باش تخلطوا. كنحتاج طحين فرص، وهو طحين فرص، اي فرص عندكم كان غير يكون داك نوع يكون جيد، اما يكون بحال هذا ولا داك اللي كنشريو كتكون مكتوبه عليه 45 اولا 55 تي. ياك خصني الخميره المعجونه هادي اولا هادي. خصني زيت، زيت لوسيور، اي زيت عندكم. خصني زبده تكون شويه رطبه باش تعجن لي مزيان. خصني ملحه وسكر والماء بيان سور سخون. غادي نعبر لكم بهذا الكاس باش غادي باش ما تقولوليش راه كيما هكا ما عرفناش نديروها. ساهله ساهله البنات، حاولوا غير ديروا. هكا ما خليتهاش. نجيب باش نقطع لانها سيروا الا بغيتو. كاين شحال من البنات كتقولي ما كايناش فرينه عندنا في المدينه. نوضوا الصباح بكري البنات، راه ما داكشي، ما الناس كيتقداو بزاف تيشريو بزاف. ها نتوما غادي ندير كاس. غادي ندير جهد 3 د الكيسان، ما نكذبش عليكم. غادي لكم بالكيسان كوم سا. فوالا 3 د الكيسان عامرين زوينين. غادي ندير تقريبا، ندير شويه الوغ خميره. غادي ندير جهد معلقه هكا كما كتشوفوا. فوالا غادي نزيد فيها معلقه سكر، معلقه الزيت، قولوا 2 معالق الزيت ياكو. الملحه ما تخلطوش الملحه مع السكر، ديروها في الجنب، ديروا الجهد ديالكم. انا كندير واحد المعلقه صغيره، ما تكونش كبيره بزاف، ديروا قياسكم تلفاسو. غادي هادشي كله نبعدو عليا بدات كلشي. من بعد غادي ساهله البنات هاد الكرواسه هادي. غادي نجيب الماء ديالي هكا ونبقى نهز بشويه بشويه وغادي نخلط. هذيك الخميره وداك السكر هما الاولين. شويه فيها الخدمه وهي الراحه، خاصها ترتاح البنات.
ماشي زعما شي حاجه فيها، ولكن خصها ترتاح شويه سيتو. هانتوما غادي تشوفوا ان شاء الله كي غتجينا. كان عندي واحد الكاس كبير البارح قصتو وطيحتو ورشتو. هذاك باش كندير. Alors comme vous voyez, vous mélangez, j'ajoute de l'eau petit à petit. J'ai mélangé comme vous voyez, j'ai mis du faut jamais mélanger du sel avec du sucre et de la levure. Le sel vous le mettez de côté. Et comme ça vous avez vos petits croissants pour le ramadan. C'est vraiment fait maison, c'est très bon. Bon, ça prend un peu de temps. Vous levez le matin, première chose à faire, vous la faites et vous la mettez au frigidaire. Parce que il faut vraiment qu'elle se repose. Voilà. Voyez comment la pâte elle est faite. Elle n'a pas besoin d'être trop travaillée. Bien sûr, je vais mettre comment là le beurre, une grosse cuillère de beurre. Je vais la mettre avec. C'est ma façon de faire mes croissants. À vous de voir qu'est-ce que vous faites. Je mets une bonne cuillère vraiment, hein, une grosse cuillère même de beurre. Et je mets ça comme ça. Et je travaille ma pâte. J'ai pas laissé reposer, bien sûr. Mais ma pâte, elle va être imprimée de beurre. Bien sûr, c'est croissant au beurre. Hein, alors, c'est logique. Ne mangez pas une tonne. Alors, كندير واحد المعلقه كبيره ديال الزبده، هي اللي كتعطيها ديك كتحل وكتصوبها. تسدي شويه ديال السكر قاصح، جاني قاصح. بيان سور الخميره هاد الكرواسه كي تشوفوها هكا جاريه، كي كنديرها في الفريجيدير داكشي راه غادي تشد. راه شويه جريتها. هاي كتدخل الخميره. الا شفتوها جاريه زيدوها شويه طحين باش تشد ليكم، لان غادي مازال نزيدوها. شفتها بحال جاريه بزاف. خصها تكون شويه، ما تكونش كي كتشوفوا جاريه، ما تكونش قاصحه. جريتها معليش، كتزيدوها حتى كتشد، حتى تتشد راسها. دابا حنا درنا لها الخميره، درنا لها كلشي، كتبقاو ديروا لها هكا. هانتوما دائما الخبز او الكرواسون كتبقاو تجبدوه وكتبقاو ديروا له غير هكا. هاكي لا شفتوها خاصها زيدوها. انا ما كنديرش هادشي كما قلت لكم البنات دائما، حيت علاش؟ لانني ما كنبغيش بزاف وما كنكذبش عليكم ولا نغشكم. دائما هانتوما الا شفتوها شويه خصها تكون ما هي جاريه، حيت عندي الزبده شويه خفيفه. الوغ هانتوما عرفتو كي كتجي البنات، ما نقول لكمش، غنقول لكم القياس ديالها. نتوما انا درت لكم الكاميرا اون فاس باش ما تقولوش ما كتشوفوا والو. كنظن ان كلشي كتشوفوا على عينيكم. ما هي ما كتدلكش، غير هي باش تقصح شويه. جاتني شويه جاريه كي قلت لكم. انا ما كنتش بزاف انا كندير كاطو، ولكن ما كان راه كنديرو حيت كندير انا فوريا مزيغ ديالي. ما عنديش انا، ما كنقيش، ما كنعبرش، ولا كنحاول باش ندير لكم بالعبار بدون داك القياس.
هانتوما خصها باش ملي ندير لها الزبده ما تجراش معايا، فهمتوا؟ فوالا هانتوما دائما تندير لها غير هكا. شفتوا؟ حاولوا تكونوا شويه عندكم الصبر، حتى حاجه ما تضيعوها الا شفتوها شويه جاريه، حيت كل طحين وكيفاش كيجي، كل زبده وكيفاش كتغياجي، فهمتوا؟ انا احسن تكون هكا فوالا تشوفوها خصها تكون هكا هكا، ما تبقاوش تعذبوها. دابا هذه هي الكرواسون. نديرها لكم خساره حيت هي ما بغيتهاش نديرها في اللايف باسكو سا برون بوكو طون. دابا هذه غنخليها ترتاح ليا وغنرجع معكم هكذا، لانني غنصاوب الطبله ونوجدها، وعلى ما نخليها اما في الفريجيدير باش تشد راسها مزيان باش تشد فيها الزبده، وعلى ما الزبده ديالي هذه كلها غنديرها فيها، على ما الزبده ندير فيها تقريبا نص، حيت هاد القوام هذا ما كثيرش، راه ما كثيرش، ما دايرش كيلو، تقريبا كيلو د الزبده فيه تقريبا 250 غرام دو بور. نتوما عينكم ميزانكم. نتوما شفتوا خصها ما تبقاش تلاصق، حيت نتوما مازال غادي ديروا لها هذا. فوالا غادي ندير لها هكا البنات، وغادي نديرها غنديرها في الفريجيدير ونغطيها ونرجع معكم. حيت غادي غنشد هاد الزبده هادي اللي قلت لكم قبيله، غنديرها في النص. شويه قاصحه ليا ما خرجتهاش البارح، مي سي با غراف. غتشدوها وتبقاو تبركوا عليها بشويه بشويه. خذوا خاطركم، انا راه خاصه الخاطر الا ما كانتش طابت بزاف نسيتها. نتوما شفتوا غنديروا لها هكا، بركوا عليها حيت ما خصهاش تكون بزاف رطبه. نتوما شفتوا قاصحه، وكانت رطبه راه ما تجيش هكا. وإلا بغيتو الكرواسون صبروا. نبغيكم ندير شي حاجه ماشي هي هاديك، كتشدو معاها الخاطر، شدو معاها الخاطر باش تجينا على النص ديال لاباط. المهم تجي كي كتشوفوا شفتوا تجيبوها رقيقه وما تخلصها كاع بزاف. شفتوا كتجي هكا. نجيب لاباط ديالي نديرو غير هكا، وغتمشيو وغتجيو. خصها ديما تكون هكا طويله باش غادي نفرقوها، غادي نزيدوها على 3 ولا 4. شفتوا ماشي بزاف، غير باش ما تلصقش فيها، ما يتلصق ليناش فيها هذا. ولا ماشي انا هذيك لا سبيسياليست ديال لاباتيسري، راه هادو كتنجح ليهم 100%. لكن حنايا هاهي شويه كبرتها لانايا عصرتها. سبحان الله
سي با غراف. خصكم تجي قد شفتوا. هذه جا شويه زلقت لي، جاتني شويه رقيقه. غادي نديرها هكا وغادي ندير لها هكا. خصكم دائما تفوت شويه الجناب. فاصون كل وحده وغتبركو هكا هكا، ما تعصبوش معاها لانه غتخرج لكم الزبده من الجناب. Alors ne vous énervez pas avec. Je vais dire voilà. Ne vous énervez pas avec. Elle va y aller mollo. Voilà. Toujours un petit peu de farine dans votre bol. Vous mettez pas trop. Alors, plus que vous étalez, plus que vous allez avoir une bonne pâte. Bon, je l'ai trop étalé dans le... C'est pas grave, c'est ma façon à moi. Parce que là, vous voyez, moi c'est un petit peu... Si vous voyez un peu de beurre qui vous sort, c'est pas grave, vous mettez comme ça. Celle-là, elle était parfaite, ce côté-là, mais c'est pas grave. Moi, je fais un petit peu comme ça. Vous voyez, c'est pour ça il faut faire attention. Haoulo. Que moi, j'ai un petit peu élargi la pâte. L'important, c'est qu'elle va être bonne à la cuisson. En plus, la table, elle est pas assez large. J'ai trouvé. Voilà. Vous tournez bien sûr. Vous mettez comme ça et comme ça et hop, et vous mettez comme ça. Vous la laissez reposer. Vous pouvez la laisser reposer. Vous voyez, j'ai des grains de parce que j'ai fait des gâteaux, du pain ou avec des grains. Alors les grains ils vont rester dans la table. Vous voyez là, elle est là. Je vais la mettre comme d'habitude. Je vais la couvrir avec un torchon bien propre. Donc je vais la laisser. On peut la laisser comme ça. On peut la mettre au frigidaire. À vous de voir. Si vous avez plus de temps, laissez-la au frigidaire. Si vous êtes pressé, vous la laissez 15 à 10 minutes et on va la travailler. Moi, je ne vais pas la laisser beaucoup. 15 minutes et on revient. Alors, خليوها واحد 15 minutes. بغيتو ديروها في الفريجيدير وتخليوها ساعه ولا ساعتين، نتوما اللي كتشوفوا. بغيتو ترجعوها، بغيتو ديروها دغيا بحالي انا اليوم غنديرها لكم باش تشوفوا. انا غنديرها اليوم، بغيت نديرها اليوم باش ندير بها الكرواسون الفطور. نديرها واحد 15 minutes على ما ترطب ونطلقها ونعاود نقلبها ونرجع معكم. On revient. Ma pâte elle est reposée, elle est magnifique. Alors on va recommencer. هنا رجعنا البنات. قلت لكم اما خليوها في الفريجيدير اما. Désolé, ça se coupe. Alors on est revenu. Moi je l'ai laissé à peu près 15 minutes. Je vous ai dit tout le temps. Voilà, un petit peu. Toujours. Alors, toujours faites attention. Parce que j'avais fait un pain aux céréales. Alors ça me fait partout. Vous voyez, ça fait ça. Vous voyez. Alors, vous appuyez. انتما كي كتشوفوا غادي ندير لها غير شويه هكذا. مخصهاش الزبده.
Je vais la mettre le plus long possible pour que ça me fait. Vous voyez, c'est très bien. Voilà. Toujours, vous la tournez tout le temps de l'autre côté et vous la mettez cette fois sur deux. Et oui. Voilà, faites attention, voyez, parce que et encore, on la laisse encore reposer 10 à 15 minutes et on revient. نرجعو عاوتاني تقريبا 15 دقيقة ونرجعو عاوتاني نعاودو نديرو هادي الثانية من النوبة. tout de suite. احنا رجعنا البنات. On est revenu. Comme vous le voyez, le croissant elle est légère. Alors vous pouvez la mettre 2 fois, 3 fois, 4 fois, c'est à vous de voir. Bien sûr, moi je vais plus la, je vais la couper. انا غنقطعها البنات موس صغار وصافي ماشي تقطعوها على حسابكم. كي كتشوفوها شفتوها تبارك الله كي جات. فوالا كديروا على 3 ولا على 4. غنصاوب هذا. تقدروا تصاوبوا بها الكرواسون، تقدروا ديروا فيها البان والشوكولا نتوما اللي بغيتو. شفتوها كتجي غزاله صافي. ندير هكا. بيان سور غتمشيو بشويه باش تجيكم الزواقه هي هذيك. مش بزاف ديال الفارين، غديروا 1 سنتيمتر. علاش كنبغيوها هكا؟ باش الكرواسه ديالي ما تجينيش عريضه. نتوما كتشدو هكا باش ما تلصق لكمش. ما تنساوش انها كلها تبارك الله زبده. درتها تقريبا 3 النوبات وانا كنقلبها. المره الاولى كديروها، الا بغيتو تخليوها الليل كله عينكم ميزانكم. هذا راه غير لمواتي كما كتشوفوا. شفتوا صافي. دابا ولات لاباط ديال الكرواسون. نتوما بغيتو ترققوها خصها ترقق باش كتجي. شفتوا باش كتجي. نتوما حيدوا كاع هذاك اللي بغي لاصق لكم شويه، ديروه في شي حاجه كاسرونه ولا هكا حيدوه. تكون هكذا وشويه كدير لها ابوبري مثلثه هكا هكا. كنتمنى تكونوا كتشوفوا. هانتوما باش كتجي فريمون
هانتوما شفتو الوغ لا تقدروا ديروا. انا تنديرها غير البنات شويه ماشي نقول لكم راني سبيسيال في الكرواسون. خاصني تقدروا تخلطوها. الوغ ديروا هكا ولا هاك وهاك. اذا شفتوا ديروا هكا كديروا ابخي غير ما عقلتش هكا كنسى بلا مشرجين هكا. ابخي فوالا ابخي كديري هانتوما شفتو. بيان سور كتبقاو جبدوها هكا تخليوها شويه تطلق قداش ما طلقات. كتشتو كي كتطلق بيان سور ما كتكونش في الاول مطلوقه بوحدها، نتوما كتطلقوها. كتشدو هادو اوب كنديرو لها هكا. ميرسي تسويت غنخلي هادو هما الاخرين. البلاطو ديالي راني وجدتو. كندير لها هاك وهكا وكندير تقريبا هكا باش كتعطيني طوع وكتجيني الكرواسه ديالي هكا. غنحطها وغادي نجي نمشي طيحتو. نجيب موس اخر كتقطع غير واحد شويه هنا وهنا باش كتعطيك الطوع باش كتهادي تدير لها هاك وكدير هادي هكا. تمنى كتشوفوني بس معليش هادي فوالا. هانتوما ناصر انا ما عنديش ما شدتش مزيان. كتشدي هنا هنا باش هذا كيتلولك شويش هكا وهكا هكا. كنتمنى تكونوا كتشوفوا مزيان وكتجيني كروستي هكذا. كتجي طويله ومطلوقه وكتشدي هاك هاك. فوالا انا غادي نطيب غير داك النص الاخر غادي كيما قلت لكم غادي نخليه. علاش؟ لان ما غاديش ناكلو غنخليه في الكونجيلاتور حتى الغدا وبحال هكا يكون سخون. درت دابا هادو تقريبا هادي كبيره جاتني شويه معليش. الا جاتكم شي وحده كبيره شتو كتجي هكذا معليش. الوغ تقدروا ديروا
ديروا الشوكولات، ديروا بان شوكولا، سي باغاي، سي اون بات ماشي ديروا بها اللي بغيتو. هاد التاليين راه ما تيجيوش حتى لتما، جا لا بريسيون. معليش غادي ندير لها هادي غير عليا انا، ما عنديش سي با غراف. هما المهم هادو اللي بقاو غنديرهم باغ. هانتوما شفتو غنديرهم هكا، غادي ديروهم هكا وتقادوهم. بعد غادي ندير ليهم، غادي نخلط واحد البيضه ياكو، نخلط واحد البيضه معاها شويه ديال السكر، سكر سمون، وغادي نطيبها ونرجع معكم. سمحوا لي اليوم عيانه والله. انا رجعت معكم البنات من بعد ما خمرات، كندير لها شويه السكر، انا عزيز عليا، كتجيني منهرب، كتجيني زوينه ماشي بزاف غير شويه. كتخمر، سخنت الفور، انا درت لها الشكلاط داك شويه اللي شاط في الجنب، درت له الشكلاط، ومن بعد كديروا لها هكا. درت لها واحد البيضه، خلطت بيضه، غاديروا لها مزيان البيضه بحال كيطفى. هانتوما ندير لها البيض هكا، من بعد غادي نطيبها ونرجع معكم تو سويت ان شاء الله. البنات هنا رجعت معكم، ها الكرواسه ديالي كي جات كتحمق البنات، كطايبه. شوف بغيتو ديروا فيها الشوكولات، ها هي عاد طابت، راه مازال جديده. ها هي جاني تقريبا جوج د النوبات قد هكا. فوالا لي في سي فولي دي كرواسون فرانشمون سا كوت تري vraiment très économe, c'est vraiment, ça coûte même pas 50 centimes, même pas, et vous avez pur beurre, et vous avez de la qualité, vous savez qu'est-ce que vous mangez, n'hésitez pas. Et en plus cette pâte on peut faire plein de choses avec. فوالا كما كنقول لكم البنات، قامت رخيصه هاد الكرواسون باسكو هاد الشيء اللي درت ومازال طرف الاخر راه في الفريجيدير، ما بغيتش نديرها كلها حتى لغدا ان شاء الله. ديروها في الكونجيلاتور. هاد لاباط تقدروا ديروها حوايج بها، حوايج اخرين، تقدروا ديروها مملحات، تقدروا ديروا بها اي حاجه. المهم هذا راه درت فيه الشوكولات، انا غنوري لكم. هانتوما ما شهيتكم، شفتوا كي جا. هذا اللي كيجيبيه المملحات، بالشوكولاته. بالحق الكرواسه كي كتشوفوها، حيت راه مازال سخونه، غادي نقطع لكم وحده. هانتوما غادي تشوفوا كيفاش جايه، فريمون بحال الكرواسه ديال اللي كتشريوها برا، احسن لان هانتوما درتوها بيديكم. وهانتوما المهم راه كتسمعوا. سمحوا لي ما شهيتكم. فوالا حتى الفيديو المقبل ان شاء الله. وسمحوا لي اليوم والله الا عيانه ما قديتش، ما درتش لايف. ان شاء الله الا قديت هاد العشيه مورا الفطور ندير لكم لايف، ما قديتش. وغتقولوا لي شنو كي جاتكم الكرواسه، وحاولوا ديروها. ها نتوما بغيتو ديروا البان شوكولا، ها هو البان شوكولا، ديروا بها تاي وبصحه وبالراحه. هذه السلام عليكم حتى الغدا ان شاء الله.